جد عليكم اللي يعملوا في حرب على الارهاب، جد اللي يعملوا في حرب على الارهاب نراو فيهم على الثغور. اي موجود. نراو فيهم في بن قردان. بن قردان، اي، بن في قردان. الشعانبي. اي، في القصرين. نراو في الابطال اللي قاعدة تمد في صدوراتها. اما الباقي تعرف ايش يعملوا؟ ما قاعد يصنعوا في الارهاب. كيفاش؟ كيفاش؟ خطير قاعد تقول فيها لدرجة يا لا خطير يا مقداد، اللي قاعد يصير اخطر منه مليون مره. كيفاش؟ قل لي. وما دامنا ساكتين شنو عليه. اللي قاعد يصير؟ اسمعني، خلينا شنو اللي نحكي. قاعد يصير اللي بالضبط؟ قاعد يصير تعرف شنو هو؟ استهداف للدين الاسلامي في تونس، واللي يحب يواجهني ويناقشني يتفضل. تعرف شو عملوا؟ ثم مجرمه نتاع مخابرات عملوا عملية ارهابية باش يدمروا المسار الديمقراطي في تونس، والكلهم يعرفوا، الداخلية تعرف والاحزاب تعرف والسياسيين والاعلاميين يعرفوا اللي السلاح اللي قاعد يجي من برا، واللي ثم جهات اللي برا المفروض المخابرات تمشي تجيب لنا اخبارهم، شكون اللي وراهم. هذوكم يعرفوا مصادرهم، خلينهم هذوكم ودايرين محاكم تفتيش في تونس. الجوامع تتسكر بلا موجب. يا اخي ايش معناها جامع ال campus مسكر؟ فسروا لي ايش معناها، اعطيني فسروا لي ايش معناها جامع يتسكر. معناها نجم يحطوا عليه امام معناها آخر. سامحني، خلينا نفهم انا حاجه. قال لك نتاع ارهابي وين؟ اعطيني محضر قال راهو ارهابي عمل جريمته في جامع ال campus ولا في جامع القصر ولا الجامع اللي قاعدة مسكره. واذا مجرم عمل جريمة وخرج من جامع نسكروا الجامع، معناتها نسكروا البيران الكل. الجرائم اللي قاعدة تصير كل يوم. اللي وراها شراب. اللي وراها شراب وخمور لا تعد. لا تعد، تلقاها السرقة ومعها السكر الواضح، العنف والسكر الواضح، العقوق والسكر الواضح. ومع ذلك لا القتل نغلق والسكر الواضح. ومع ذلك لا نغلق ما الحانات. يسكروهمش، ما يسكروهمش. انا امنيتي تجيبوهم خلينا نفهم. وتعرف شنو اللي صاير في تونس؟ سكروا الجوامع ويعزلوا الائمه، الائمة اللي قادرين يواجهوا الارهاب يعزلوا فيهم. لا وانت ارهابي يا ولدي، هات دليل واحد يا سيدي. مش هات دليل، نتحدى كان امام عضو على مجلس تاديب. ما ثماش دولة. معناها حتى- لا دولة لا إدارة لا قانون لا حتى شيء، فوضى. معناه يشدك أنت يتهمك اللي أنت متهم بالإرهاب. معناها امام، سامحني، يتهم بالارهاب وهو حتى على مجلس التاديب. ما ثماش. ما تعداش. لا عنده ملف في المحكمة، لا لا في الوزارة. البوليسية قالوا عليه إرهابي، ولا الوزارة قالت عنده خطبة فيها إرهاب، وقرار عزل إعدام معناها وظيفي. حتى باش ياخذ حقه في الدفاع قدام مجلس تأديب، ومجلس تأديب يكون مستقل، ما فماش.